يا سيدي قلنا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب الناس الكل. انا اليوم عبيت congelé وطالع قاصد ربي ان شاء الله شيرة هامبورغ، لكن تو خرجت من l'autoroute باش نعبي المازوت. جيت نشوف نلقى عندي كان 35%، قلت خليني نعمل plein تاع المازوت. 35% كي نعمل ال plein تاع المازوت قداش حبيت لي من ايترا باش نخلطوا ال 100%. خرجت من l'autoroute لوجت على بومب نتاع مازوت. لهنا ما نجموش نصبوا في اي station، لازم station اللي نصبوا فيها المازوت تكون تابعه لايكو، خاطر احنا عاطينا كوارت ايكو اللي هو عامل معاهم contrat مولا شركة الايكو هذه. فما des pompes معينين، تدخل على جوجل تكتب ايكو map وتلوج على الخريطة، تلوج les stations هذوما les pompes هذوما وين موجودين وتمشي تعبي المازوت. علاش هكايا؟ على خاطر ارخص، والكارت نتاع الايكو مهما كان السوم، حتى كي تلقى تو سوم غالي ديما عندهم نفس ال forfait، معناها عندهم نفس ال prix نتاع الليتر نتاع المازوت. Alors خرجت من l'autoroute، ماهيش بعيدة برشا على l'autoroute، قرابي لهنا même pas 5 كيلومتر، وهي normalement تلقاها هكا كيوسك في شركة حاجة كيف هكاك. Voilà لهنا راني نشوف فيها، ندخل نعبي ال plein، نعمل ال plein نتاعي تاع المازوت ومن بعد نكملوا الرحلة نشوفوا قاش من نيترا. Voilà هذه هي ال Tankstelle. هاي باهي، لحسن الحظ ما فما حتى حد. Voilà، وديما نبداو نعبيو بال réservoir اللي صار قبل، خاطر ال réservoir اللي صار هو اكبر. كي تلقاه فارغ الكاميون تعبي ال réservoir اليمين قبل اللي صار ينجم يدخل الهواء وينجم الكاميون تصير فيه اشكال. Alors ديما كي تلقاه الكاميون فارغ تلقاه presque شايح نعبيو ديما ال réservoir اللي صار خاطر هو اكبر، من بعد ال réservoir اليمين. اذا كان ناقص شوية ما يقلقش، تنجم تعبي من اليمين ولا من اليسار. كينا نشوفوا لاني عندنا 33%. Voilà ناخذ ال kilométrage الكارتة ونمشي نعبي المازوت. Voilà نجيو ندخلوا الكارتة نتاعنا 7 7 9، حاطين ال kilométrage ولهنا البومب عدد واحد. نجي لهنا قال لي بلاش مطبوعة، نقول له OK. لهنا نحط له البومب عدد واحد ونحطه OK. Bitte tanken. نعبيو المازوت لهنا كينا تشوفوا نتاع الكمين، على خاطر هذايا اكبر، هذايا جويد حبيت له برشا. ولهنا نبداو نعبيو، يا بسم الله نعبيو ونشوفوا قداش من ايترا. Voilà بالنسبة لل réservoir الاول هزلنا 541 ايترا 900 اورو، هذا ال réservoir الاول. تو نمشيو نعبيو ال réservoir الثاني، نجيو تو نحلو ال réservoir الثاني. Voilà نعبيو ال réservoir الثاني. الاولاني عبينا 540 لتر، نشوفوا هذايا قداش من لتر باش يهز تو، ونشوفوا ال total 65% قداش من لتر مازوت. وال réservoir الثاني كملنا عبيناه، ال réservoir الثاني هز 375 لتر، معناها ال total يجي 915 لتر عبينا. تو تقعد لنا الرموركا، نعبيو الرموركا. لكن الفريكو كي نعبيوه كينا في الكاميون لازمك كي تعبي المازوت تحط ال kilométrage في الفريكو زاده كيف كيف لازمك تحط قداش من ساعة خادم اللي هو عبارة على kilométrage. يعني ندخلوا ال menu OK، نجيو لهنا كيما تشوفوا هنا معاكم مكتوبة trip diesel 4339 ساعة، هذيك لازم نحيدها. لهنا الرموركا تتعبى من البلاصة هذه، تجي تشوف voilà هايكا اكثر مشتر بشوية، كملوا نعبيوها. تو نحطوا ال kilométrage، احنا مش نحطوا ال kilométrage نتاع الكاميون بالنسبة للرموركا باش نحطوا عدد السوايع نتاع العمل 4 3 3 9. OK لهنا عندنا عدد واحد زادا كيف كيف، يا عدد واحد. OK voilà نجيو تو نعبيه، يا بسم الله. هاي الابره ماشية تطلع وقاعد يتعبى. هذا ال réservoir نتاع الفريغو. بالنسبة للفريغو لهنا عبينا 100 ايترا، 100 ايترا مازوت. وتويكيا نصبوا l'AdBlue، نعبيو في l'AdBlue نتاعنا. l'AdBlue bon انا معبي، ما نصوروش يفوت 15 20 لتر.